العقل العقل. انا 3 هنا 57 59 86. هنا un site، هنا في un site. زكي، est-ce que الناس عندهم العقود؟ عندهم les aides frontales débloquées pour les 3 59 les 86 et les 57، ها 202، 202 عائلة عندهم العقود وعندهم الإعانات مبلغ. لا، مازال مبلغ le 9 اعانه مبلغ. فهموا رواحكم، مدير السكن تقول لنا كاين، الشاب دار يقول لنا كاين، فهموا رواحكم اسيدي. مبلغه للساكن، مبلغ للسكن. خلاص مبلغه، donc ما عنده يخبروا البلديه. لا لا بل الاعانات ما عندكمش، لا اعانات، ما عندناش، ما كان لا اعانات لا والو، العقود عندنا ولا اعانات. مدير السكن يقول بلغنا الاعانات، المواطن يقول ما كاش. ما عندناش الاعانات. والله ما فهمنا، فهمنا يا حبوب، فهمهم. العقود عندنا والاعانات ما عندنا. ايه فهمكم، فهمنا. هاو مدير السكن. هيا 202 حصه، والان راهي قائمه بالاسميه. la première tranche ولا deuxième tranche؟ ما دا والو، ما دينا والو، ما دينا والو. مبلغه، فهم واش تقصد مبلغه. notifiée، notifiée، جبنا الاعانات من الوزاره. جاو. القرارات تاع الاستفاده راهي كاين des dossiers déposés وراه فيها. وقتاه جات la décision من وزاره السكن؟ Bon يا جماعه الخير، والحاضر يعلم الغائب، من 202 مواطن هنا في هاد les trois lotissements، رانا في 5 اكتوبر الماضي، عندها شهرين. الدراهم نتاعكم جاو للولايه مديري السكن، وباش يديروا القرارات الفرديه لكل واحد راهي في التحقيقات تاع الملف. وقتاش تعطي لهم la première tranche؟ دوك وقتاه نسلموا لهم première tranche اللي هنا في مقر البلديه مع رئيس الدائره؟ وقتاه؟ L'établissement تاع اعطيني وقتاه، اجل مسمى وقتاه. La fin de juin، la fin de فهمت، رانا في جانفي، ماناش في جوان، قلت في جوان خويا، واش فيك والله. Fin janvier، اخر جانفي، منا على 20 يوم اقصى حد يسلموكم القرارات، ومبروك عليكم.